اليوم بالجزء الثاني نعمل سليبر كروشيه نسائي. هلا عملنا أول تلتين من المقاس بالطريقة الحلزونية كنا عم نشتغل فيها. هلا التلت الباقي من المقاس رح نشتغله بطريقة جديدة. رح نشتغل نحنا بشكل مستقيم مو بشكل حلزوني، يعني رح نشتغل أدوار رايحة جاي. رح نحدد الجهة الأمامية من القطعة. عنا هون بالجهة الأمامية نحن تاركين فراغين من هدول الفراغات اللي كنا نعمل فيهم 5 أعمدة. فراغين رح نحددهم يكونوا من الجهة الأمامية ما رح نشتغل فيهم، والفراغ اللي قبلهم من هون ومن هون رح نشتغل فيهم بس 3 أعمدة بدال 5، وباقي الفراغات نشتغل فيهم بشكل عادي. هلأ نحن فينا نحدد أي جهة من الجهات تكون الجهة الأمامية، ما رح تفرق، بس رح نشوف وين الخيط الرمادي وين أقرب ومنشوف وين بدنا نحدد الجهة الأمامية. هلأ عندي الخيط الرمادي أقرب لهذا العمود فرح أبدأ منه، وبضلوا هدولي الفراغين بالجهة الأمامية رح يكونوا هن الفراغين اللي ما رح أشتغل فيهم. فمثل كل دور رح أعمل 4 سلسلة لأوصل للفراغ اللي بدي أبدأ أشتغل منه، وبسحب الخيط لبرا، بعمل 3 سلسلة ارتفاع، وراح أعمل بعد ال3 سلسلة الارتفاع عمودين بس، لأنه مثل ما حكينا بأول فراغ بدي أعمل بس 3 أعمدة. بأول فراغ وبآخر فراغ رح نعمل بس 3 أعمدة. هلأ باقي الفراغات اللي بالوسط رح أشتغل فيها بشكل عادي 5 أعمدة. نعمل 3 سلسلة، ننتقل للفراغ نعمل فيه 5 أعمدة. وراح أكمل الشغل بنفس الطريقة، بعمل 3 سلسلة وانتقل للفراغ بعمل 5 أعمدة لحتى أوصل لآخر فراغ رح أشتغل فيه، رح أعمل فيه بس 3 أعمدة. وهيك انهينا أول دور بشكل مستقيم. أول فراغ عملنا فيه 3 سلسلة وعمودين يعني 3 أعمدة، وآخر فراغ عملنا فيه 3 أعمدة وتركنا هدول 2. هلأ بدنا نبدأ نشتغل باللون الزهري. هلا أنا بدي أبدأ أرتفع باللون الزهري لأكون على مستوى الدور الرمادي. رح أدخل من تحت سلاسل من هون وأعمل منزلقة لأقرب الخيط على الدور الرمادي. رح أرتفع ب3 سلسلة، هيك صرت على مستوى. رح أدخل بآخر عمود اشتغلته باللون الرمادي، رح أدخل من منتصف هذا الخيط مثل ما شايفين لثبته. رح أدخل اللون الزهري. هلأ رح أبدأ أعمل 3 سلسلة، وراح انتقل مثل ما كنا عم نشتغل بالأدوار الحلزونية تحت. بدخل من تحت السلاسل بعمل عمود بنفس الطريقة، يعني الشغل كله هون صار نفس الخطوات اللي كنا عم نشتغل فيها بالأدوار اللي تحت نفس الطريقة. هلا وصلت لنهاية الدور. آخر شي رح أعمل 2 سلسلة، ورح أدخل بالسلاسل اللي عملتهم بالبداية 3 سلسلة رح أعمل فيها غرزة حشو. هلا رح أترك الخيط الزهري وأرجع للخيط الرمادي. رح أرتفع 3 سلسلة ارتفاع، رح لف القطعة ولف الخيط على السنارة وإجي لأول فراغ عندي إياه بين أعمدة وأعمل فيه 5 عمود. كملت الدور بشكل عادي، بكل فراغ 5 أعمدة وبيناتهم 3 سلسلة، بس اللي اختلف إني عملت ببداية الدور 3 سلسلة، ونفس الشي بنهاية الدور كمان راح أعمل 2 سلسلة، وراح أدخل بآخر غرزة حشو عملتها بالدور السابق راح أعمل فيها غرزة حشو. راح أرجع على الخيط الزهري، راح أعمل 3 سلسلة ارتفاع وسلسلة زيادة بمثابة السلسلة اللي بتكون بين الأعمدة بالعادة اللي بعملها، وبنفس الطريقة راح أدخل من تحت سلاسل الزهري والرمادي وراح أعمل عمود بنفس الطريقة اللي بشتغل فيها، بعدين سلسلتين والعمود اللي بالوسط غرزة حشو، بعدين سلسلتين، بعدين عمود باخد بضم فيه السلاسل نفس الطريقة يعني اللي تحت.
استمر على نفس الطريقة، عم يختلف عندي بس بدايته ونهاية الدور. نهاية الدور عملت 2 سلسلة، وراح ادخل من تحت السلاسل اللي بالزهرة والرمادة واعمل عمود. راح ارجع اعمل سلسلة وراح اعمل عمود تاني بنفس المكان. هلا الفراغ اللي تشكل عندي بين اخر عمودين اشتغلتهم راح اسحب الخيط الرمادي من تحتهم، من تحت السلسلة، وراح اعمل 3 سلسلة ارتفاع ومعاها بنفس المكان 2 عمود، وبعمل 3 سلسلة، بنتقل للفراغ اللي بعده بعمل 5 عمود، وبكمل بنفس الطريقة بس انه اول فراغ بعمل فيه بس 3 عمود. وصلت لنهاية الدور، كمان هون كان عندي فراغ اشتغلت فيه 3 عمود. هلا برجع للخيط الزهري بعمل 3 سلسلة ارتفاع لصير على مستوى الخيط الرمادي، على مستوى الدور الرمادي. ومن اخر عمود اشتغلته بدخل اللون الزهري وبعمل 3 سلسلة وببدأ اشتغل وبآخر الدور عملت سلسلتين وبدخل بالسلاسل اللي عملتهم بالبداية، بدخل 3 سلسلة وبعمل غرزة حشو. هلا انتهيت من غرزة القلوب. راح بدي اشتغل الأعمدة اللي باللون الرمادي. قصيت اللون الزهري ما بقى راح احتاجه. هلا شغلي كله راح يكون بالخيط الرمادي. راح اعمل 3 سلسلة ارتفاع وراح ابدأ اني اشتغل كل سلسلة بتقابلني عمود، كل سلسلة او كل عمود او كل غرزة حشو بعمل فوقها عمود. راح كمل بنفس الطريقة، كل غرزة بعمل فوقها عمود بلفة، كل سلسلة أو غرزة حشو أو عمود. هلا وصلت لنهاية الدور، آخر شي عندي هون غرزة حشو راح أعمل فوقها عمود كمان. راح أعمل 3 سلسلة ولف القطعة وأبدأ أشتغل أدوار أعمدة بشكل عادي. أول غرزة بتركها العمود اللي عملته بمسافة ارتفاع بشتغل بالغرزة اللي بعدها. الخيط الزهري راح أخده معي تحت الشغل وبكمل بشتغل أعمدة للنهاية. وبداية كل دور بعمل 3 سلسلة ارتفاع وبترك أول غرزة ما بشتغل فيها. وبنهاية الدور ما بنسى اني اشتغل فوق السلاسل البداية اللي عملتهم لان بعتبرهم غرزة. راح اعمل 8 ادوار من الاعمدة. خلصت 8 ادوار. طبعا عدد الادوار بيرجع للمقاس اللي عم تعملوه، دائما عدد الادوار بيرجع للمقاس. هلا راح ابدأ اني اخيط القطعة بهالشكل. راح اجمع القطعة مثل ما شايفين بهالطريقة لحتى الخياطة تكون عندي من الجهة الداخلية وما تكون ظاهرة للخارج. راح ابدأ ادخل بالحلقة الخلفية من كل غرزة. عندي هدول حلقتين، راح ادخل بالحلقة الخلفية وبالحلقة الامامية من الغرزة المواجهة إلها. هون عندي سلاسل بداية، بدخل بالحلقة الامامية من 3 سلسلة. هيك صار عندي 3 حلقات على الابرة، الحلقة الاساسية وحلقة من غرزة من هاي الجهة وحلقة من غرزة من الجهة المقابلة. بلف الخيط وبطلع من ال3 حلقات سوا. حرجع اكرر، بدخل بالحلقة الخلفية من هاي الغرزة والحلقة الأمامية الغرزة المواجهة إلها، بلف الخيط مثل ما شايفين، بلف الخيط وبطلع من 3 حلقات سوا.
هلا كملت لنهاية القطعة، هيك صار عندي شكله من الخارج، ما في أي أثر للخياطة. هلا بدي أبدأ إني أوصل الخيط الرمادي لنهاية القطعة من فوق. راح أبدأ إني أشتغل غرز منزلقة لحتى ما أضطر إني أقص الخيط وأرجع أوصله مرة تاني، فراح أعمل غرز منزلقة على طول القطعة لحتى أوصل الخيط لفوق، لأن بدي أبدأ إني أعمل الكنار. هلا من خلال الغرز المنزلقة وصلت الخيط للمكان بدي إياه، بدي أبدأ أعمل كنار للسليبر. راح أبدأ أول شي أعمل دور من غرز الحشو، راح أعمل سلسلة وراح أبدأ أشتغل فوق كل دور من أدوار الأعمدة غرزتين حشو. راح لف القطعة لتكون الوجه الغرزي عندي من الخارج، لأنه دائما بنراعي إنه وجه الغرز يكون عنا من الجهة الخارجية، لأن بيكون أرتب وأحلى من الجهة الداخلية للغرزة. راح أدخل بجانب دور الأعمدة وبعمل غرزتين حشو، برجع بنتقل للدور اللي بعده بدخل كمان بجانبه وبعمل غرزتين حشو، وهيك بجانب كل دور من أدوار الأعمدة بعمل غرزتين حشو. هلا وصلت لجانب أدوار غرزة القلوب. عندي يعني جانب الدور مو واضح كتير، فبحاول إني أوزع غرز الحشو. بقدر يعني بجانب كل دور بيكون عندي غرزتين حشو. اشتغلت بالسلاسل غرزتين حشو. عندي هون في جزء رماد صغير بعمل فيه غرزة وحدة، هون بعمل غرزتين. يعني هو بشكل عام الرمادي ما كتير مبين. هلا هون وصلت لعند زاوية رح أعمل فيها غرزة حشو زيادة، وببدأ إني أشتغل هون عندي دور بشكل مستقيم، فببدأ إني أشتغل فوق كل سلسلة أو غرزة حشو أو عمود غرزة حشو. هون عندي الغرز واضحة، بعمل فوق كل غرزة غرزة. هلا خلصت كنار السليبر كله، اشتغلت بغرز الحشو. راح ادخل باول غرزة حشو عملتها واعمل منزلقة. هلا بدي ابدأ اعمل الغرز اللي عندي شكلها مثل الكشكش. راح اعمل سلسلة بلف الخيط على الابرة، راح اترك غرزتين حشو، بالثالثة بدخل بعمل خمس اعمدة بنفس المكان. خلصت الخمس اعمدة راح اترك غرزتين حشو، بالثالثة بعمل غرزة حشو، برجع بترك غرزتين، بالثالثة بعمل 5 أعمدة. بكرر هيك بنفس الطريقة. بعد الخمس أعمدة بترك غرزتين حشو، بالثالثة بعمل غرزة حشو، عليه بترك غرزتين، بالثالثة بعمل 5 أعمدة، وهيك رح أعمل الكنار كله. وهيك لحتى وصلت لنهاية الدور، وآخر شي دخلت بأول سلسلة عملتها بداية الدور، عملت فيها منزلقة وقصيت الخيط. هيك صار عندي السليبر جاهز. ببقي عنا بس نضيف الخيوط الزايدة. إن شاء الله أن يكون نال إعجابكم. اكتبولي آراءكم بالتعليقات. لو عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة لتوصلكم أعمالي الجديدة. إن شاء الله دائما رح أقدم لكم الأعمال المميزة والغرز الجديدة.